يا الله. متورط بيها بس يعني. اوه ها شنو؟ شو لا عنده بيت لا عنده مال، لا شنو نطلب من عنده؟ سيارة. خال انت ايش تشتغل؟ لا خال انت ايش تشتغل؟ يلا. شوف شنو السالفة؟ هاي شنو هاي؟ لا مرة عنده لا بيت. لا عاد انت خال ايش تشتغل؟ ايش فيك كذا سايق؟ ها؟ ما طلع ما طلع. عيد عيد. هسه شنو احنا هيش نسوي؟ بق هيش واحد شوي واخري بابا واخري واحد. هسه مو قلت راح انام، شو ما نمتي؟ واحد اثنين ثلاثة. شوف هاي شنو هاي؟ لا عاد لا مرة لا بيت. خال انت ايش تشتغل؟ بس قل لي انت جني لا مو جني؟ عفريت هذا يمكن. يلا مو انا ما قلت لكم جد هذا ابو الساعة كان مشغلني شاي عنده. تريدون اصب لكم شاي؟ هيك. بس المايك حطه بغير مكان هسه. ايه يلا. واحد اثنين. جد هذا بالساعة؟ واحد اثنين كيو. مو اني ما قلت لكم جد هذا ابو الساعة خلانا اشتغل شايشي. اذا تردون اصب لكم شاي. ها ابو فطام خرب حظي اجمرنا هذا. لا انا خلي الصراحة اسمع انا الهزل. ابو فطام انا خابروني خلوني بشغله. لا علي ممكن هي احنا لا ورطتني ورطتني. لا هي جا صار دقيقتين. لا هو مو احنا بالبداية مصورين. والله يلا. واحد اثنين كيو. لا يا الكعبة يعني هاي بس للشاي. صب لنا شاي راح على فلوسك. عيدها شوية مو حلوة. مو حلوة. ها؟ صب لنا استكالين بعد اخيك راح عن فلوسنا. لا تقول لي ورطتني انا مالي شغل شبه اثرية. بس حلوة. يلا يلا حلوة مالها حلوة. منا كيو. شلون؟ شايشي ولك وتقول اثرية واثريه. هي الاثرية مالتك. هاك ياهن وطيني فلوسي اللي اعطيتني لهم هاي الملابس وانت صب لنا شايين بسرعة. لا عيدها عيدها ما حلو. مو قبل.